ازيك يا صاحبي؟ ايه الاخبار؟ يلا نبدا العظمه بتاعت النهارده. يلا بينا. الفيلم بيبدا في بار بتكون قايمه فيه خناقه بين عصابه دوشياك والعصابه المنافسه ليهم اللي بتكون موجوده هناك. لما دوشياك بيوصل البيت بيلاقي عصابته بيتكلموا عن نجاحه في منطقه ميوندونج، بس بيكونوا شايفين ان دوشياك مفروض يكون متعلم وناضج اكتر عشان يقدر يشيل مسؤوليه ميوندونج، وبيقولوا له ان كل اخواته الصغيرين متعلمين وكمان مخلصين تعليمهم الجامعي، اما دوشياك فما كانش مهتم اصلا انه يدخل المدرسه. بعدها رئيس العصابه بيقول لدوشياك انه هيمسك هو رئاسة ميون دونج لحد ما دوشك يتخرج، وبعد ما يتخرج يقدر يرجع تاني يمسك هو. في المشهد اللي بعده بنشوف اتنين من المساعدين الاساسيين لدوشياك، سونج دو واللي بيكون خريج جامعي، وكاري اللي بيكون غبي جدا. كاري بيكون دايما بيتضرب وبيتهزق من دوشك بسبب لبسه وتصرفاته الغبيه. بعدها بنشوف دوشك بيطلب من المساعدين بتوعه انهم يلاقوا له مدرسه كويسه عشان يكمل تعليمه فيها ويتخرج. كاري بيكون بيتكلم مع صحابه وبيقول ان الحل انه ياخد دروس خصوصيه مع مدرسين كبار، بس وقتها سونج دو بيودي لدوشك قايمه بالمدارس الكبيره المعروفه. دوشك بيختار الحل التاني، وقتها سونج دو بيقدم له في واحده من المدارس الخاصه على اساس انه ولد عنده 19 سنه. في المشهد اللي بعده دوشك بيجهز نفسه لاول يوم وبيلبس الزي المدرسي وبيسرح شعره، ولما بيطلع من البيت بيلاقي شويه من رجالته واقفين بره عشان يباركوا له انه دخل المدرسه. دوشك بيتعصب لما بيعرف ان كاري هو اللي مخطط المفاجأة دي. بعدها وقت ما بيكون دوشك وكاري وسونج دو في العربية، دوشك بيزعق لكاري لأنه اشترى له شنطة ولبس مدرسة ستايلهم قديم. وفي طريقهم للمدرسة دوشك بيلاحظ إن الطلبة بيجروا وهم رايحين المدرسة، فبيقرر إنه يعمل زيهم، ووقتها بيطلب من السواق إنه يوقف العربية ويبدأ هو كمان يجري مع الطلبة، بس بيكتشف إنهم بيجروا عشان ما يتعاقبوش من مدرس الحساب بتاعهم مستر جو. وهو بيجري دوشك بيشوف بنت اسمها يون جو محفظتها بتقع منها من غير ما تحس، فلما بيشوف كده بيرجع ياخد المحفظه وبيكمل جري لحد المدرسه. وعلى الرغم انه كان بيجري باكبر سرعه عنده الا انه بيتاخر برضه على المدرسه، وقتها بيتعاقب بانه يقعد على ركبه عند بوابه المدرسه مع باقي الطلبه المتاخرين. وفي الوقت ده بتوصل ميس لي مدرسة الانجليزي الجميله وبتعدي من جنب الطلبه اللي كلهم بيسلموا عليها وبيضحكوا لها. سونج دو اللي بيكون لسه واقف عشان يطمن على دوشيك بيشوف ميس لي وهو كمان بيعجب بيها. في المشهد اللي بعده يونجو واصحابها بيتخانقوا مع متنمري في فصلها صحاب جي هي، بيشوفهم المدير وبياخدهم فورا على مكتبه. المدير بيخلي جي هي واصحابها يمشوا من غير اي عقاب وبيسيب يونجو واصحابها في المكتب وبيزعق لهم جامد. بعدها بشويه مستر جو بياخد دوشك لفصله الجديد، ووقتها بيقدم نفسه للطلبه بطريقه مضحكه، وبعدها بيروح يقعد جنب يونجو. وفي الحصه دوشك بيتعاقب تاني من مستر جو لانه ما بيكونش مركز في الشرح، بيفضل يرسم رسومات. وفي الفسحه دوشك بيقابل شله المتنمرين بتوع الفصل واللي بيفضلوا يضربوه ويشتموه، بس دوشك بيتظاهر بالبراءه جدا ومش بيعمل اي حاجه لانه ما بيكونش عايز حد يعرف هو مين او يعرف شخصيته الحقيقيه. بنشوف كمان راجل في منتصف العمر شايل كاميرا وبيصور كل حاجه بتحصل في المدرسه. بعد المدرسه دوشك بيروح عشان يشتري علبه سجاير، بس وقتها صاحب المحل بيضربه وبيزعق له لانه بيكون فاكره طالب في المدرسه وراح يشتري سجاير. في المشهد اللي بعده كاري بيكون بيتريق على سونج دو وهو بيتدرب على المبارزه. بعد التدريب سونج دو بتجيله مكالمه من دوشيك واللي بيطلب منه انه يجيب له غدا، فبيجيب سونج دو الاكل وبيطلع فورا على المدرسه، وهناك بيقابل ميس لي وبيقدم لها نفسه على اساس انه عم دوشيك. بعدها في الفصل وقت ما بيكون دوشيك بيتغدى زمايله في الفصل بيتفاجئوا من كميه وانواع الاكل اللي بياكلها. في نفس الوقت ده سونج دو بياخد ميس لي وبيعزمها على الغدا وبيديها الكارت بتاعه وبيطلب منها تكلمه لو قابلتها اي مشكله. تاني يوم ودوشيك خارج عشان يروح المدرسه، سونج دو بيوقفه وبيديله هديه عشان يديها لمدرسة الإنجليزي بتاعته ميس لي. وفي المدرسة دوشك بيدخل أوضة المدرسين وبيسيب الهدية في السر على مكتب ميس لي. بعد ما دوشك بيمشي ميس لي بتفتح الهدية وبتتفاجئ لما بتلاقيه مايو بيكيني جواها. ايه يا اسطى اللي انت بعته ده؟ وعشان العميد بيكون عايز يجمع فلوس لقسم المسالك البوليه في المدرسه بيطلب من الطلبه انهم كلهم يعملوا ختان. بعدها بيكون واضح ان الطلبه ماشيين بصعوبه جدا بعد العمليه. وقت ما بيكون راجع للبيت واحد من العصابه المنافسه بيشوف دوشيك وهو لابس لبس المدرسه وبيبلغ رئيس عصابته باللي شافه. في المشهد اللي بعده المدير بيكون واقف قدام الفصل كله وبيعاقب الطلبه اللي متاخرين في دفع المصاريف الشهريه. وقتها مستر جو بيدخل الفصل وبيطلب من الطلبه بتاعته انهم يقعدوا في اماكنهم وبيجبر المدير انه يمشي. بعدها في نفس اليوم ميس لي بتطلب من جي هي تطلع من الفصل بعد ما بتكون شافتها وهي بتكتب لصاحبها رسائل في الحصه، بس بدل ما تطلع من الفصل جي هي بتشتم ميس لي بألفاظ قذرة لأنها بتكون متعودة تتعامل بالطريقة دي مع أي حد بسبب إن عيلتها غنية وعندهم نفوذ. بس ميس لي مش بيفرق معاها كل ده وبتضرب جي هي بالقلم قدام الفصل كله، ولأنها بتتحرج جدا جي هي بتروح على الحمام وبتتصل بأمها وبتحكي لها على اللي حصل. بعدها بمفيش أم جي هي بتوصل المدرسة وبتتهجم على ميس لي عشان ضربت بنتها البريئة الملاك. المدير بيقف في صف أم جي طبعا، بس وقتها مستر جو بيدافع عن ميس لي وبسبب طريقته مع أم جي
مستر جو بيجيله استدعاء لمكتب المدير اللي بيزعق له وبيهدده بالفصل عن شغله نهائي. بعدها مستر جو بيرجع الفصل وبيحاول يسيطر على الطلبة، بس وقتها واحد منهم بيضحك على كلامه فبيعاقبه. ساعتها زعيم المتنمرين في الفصل بيشتم مستر جو وبيزقه بعنف وهو بيحاول يعاقبه وبيوقعه. فلما بيشوف اللي بيحصل دوشك بيتعصب جدا وبيمسك المتنمر يضربه علقة محترمة بسبب قلة أدبه مع المدرس. من وقتها كل الطلبة بتبدأ تحترم دوشك لأنهم بيكونوا خايفين منه. يومها بالليل دوشك بيعزم الطالب المتنمر على أكل وبيجيب له حاجة يشربها وبيتكلم معاه وبيطلب منه يحترم المدرسين زي ما بيحترم أبوه، وبينقذه كمان من الضرب اللي كان هيتعرض له من شلة المتنمرين المنافسة ليه في المدرسة. تاني يوم عميد المدرسة المرتشي بيطلب من مستر جو إنه يزود تقديرات جي هي، لأن أهل جي هي الأغنياء بيكونوا بيدفعوا له مبالغ كبيرة عشان يزودوا تقديرات بنتهم عشان يجي لها منحة دراسية، واخد بالك؟ بس مستر جو بيرفض إنه يغير التقديرات وبيقول إنه لو عمل كده الطلاب المجتهدين زي يون جو هيتحرموا من المنحة. ومن الناحية التانية مدير المدرسة بيطلب ميس لي لاجتماع خاص ويفضل يتريق على درجات الطلبة بتاعتها وبيحاول يقرب منها بطريقة مش مريحة وبيتحرش بيها. وقتها ميس لي بتتضايق وبتطلع من الأوضة وفي طريقها لبره بتخبط في دوشك. بعد شوية وقت مستر جو بيطلب يون جو في مكتبه وبيطلب منها تذاكر أكتر عشان تقدر تاخد المنحة. بنكتشف وقتها إن مستر جو اضطر إنه يغير تقديرات جي هي غصب عنه، وده اللي بيخلي يون جو غير مؤهلة للمنحة. بعد المدرسة يون جو دوشك بيتمشوا سوا وهم مروحين البيت، وهم ماشيين يون جو بتقول له إنها مش هتقدر توفر مصاريف الكلية، وبعدها بتطلب من دوشك يشتري لها حاجة تشربها. وبيدخلوا هما الاتنين مطعم قريب منهم، ولما بيدخلوا جوه بيتفاجئوا لما بيلاقوا ميس لي وسونج دو قاعدين يتعشوا. وقتها دوشك ويون جو بيقعدوا معاهم وبيقضوا وقت ممتع سوا، بيقضوا باقي اليوم وهم بيشربوا وبيغنوا كاريوكي على اغاني كتير. في المشهد اللي بعده بنشوف دوشك قاعد مع سونج دو وكاري في المكان اللي بيتقابلوا فيه دايما. وقتها بيدخل الاوضه شويه بنات عشان يسلوهم ويسهروا معاهم، بس ساعتها دوشك بيتفاجئ لما بيلاقي ان واحده منهم هي يون جو. بعد ما يون جو بتكتشف حقيقه دوشك بتفتكر انه من عيله غنيه وبتطلب منه يسلفها فلوس تدفع بيها مصاريف المدرسه. دوشك بيسالها ليه قبل انها تشتغل حاجه مهينه بالشكل ده. وقتها يون جو بتعيط وبتقول له انها مصممه تروح المدرسه، ممكن تعمل اي حاجه عشان تدفع مصاريف تعليمها. لما بيسمع كده دوشك بيزعل جدا وبيحاول يواسي يون جو، بس هي بتمشي بعد ما بتقول له انه عمره ما هيفهم موقفها. بعدها دوشك بيطلب من سونج دو انه يفتش ورا المدرسه ويعرف ليه بيطلبوا فلوس كتير من الطلبه. تاني يوم بعد ما شخصيه دوشك الحقيقيه اتكشفت ليون جو ما بيكونوش عارفين يتعاملوا مع بعض. في الوقت ده واحده من صحاب يون جو بتدخل الفصل وتبلغهم باستقاله مستر جو، وعلى الرغم من ان مستر جو كان دايما بيزعق وبيضرب الطلبه بتوعه الا انهم كلهم بيكونوا عارفين انه بيعمل كده لمصلحتهم. وفي حصته الاخيره كل الطلبه اللي في الفصل بيكونوا قاعدين مدمعين. بعد الحصه مستر جو بيبدا يلم حاجته بهدوء وبيمشي من اوضه المدرسين. في نفس الوقت ده العميد بيلاحظ ان يون جو قاعده لوحدها في معمل الكمبيوتر بس مش بيهتم وبيمشي. في المشهد اللي بعده بنشوف سونج دو بيبلغ دوشك باللي اكتشفه عن المدرسه، بيقول له عن المدير ان بغض النظر عن انه مدير المدرسه فهو كمان عنده مولات ونوادي جولف وعربيات غاليه جدا، وبيقول له كمان ليه تعاملات مع العصابه المنافسه ليهم. بعدها العميد بيشوف بالصدفه بوست في موقع وزاره التربيه والتعليم بيفيد بوجود مخالفات في الدرجات والمصاريف الاضافيه اللي المدرسه بتاخدها. وقتها المدير بيتعصب جدا وبيسال العميد مين اللي ممكن يسرب المعلومات دي، فبيقول ان العبارات المستخدمه في البوست واضح انها بتاعه طالب. ووقتها بيفتكر فورا لما يون جو كانت قاعده في معمل الكمبيوتر قبلها بيوم. ساعتها المدير بيروح بسرعه على فصل يون جو وبيبدا يتهجم عليها ويضربها جامد لحد ما بتنزف وبيغمى عليها وبتقع على الارض. بعدها دوشك بيشيل يون جو على ظهره وبياخدها المستشفى. في المشهد اللي بعده بنشوف الطلبه وشويه من المدرسين عاملين مظاهره عشان يرجعوا يون جو، واثناء كل ده دوشك بيفضل قاعد في الفصل وبيرفض يشترك في المظاهره وبيكون واضح انه مش عايز يعمل اي حاجه ممكن تعطل تخرجه. بعدها بالليل دوشك بيقعد يتناقش مع سونج دو عن الحلول اللي ممكن ينقذ بيها المدرسه. وقتها سونج دو بينصحه يفضل في حاله لحد ما يتخرج، بس دوشك بيحس ان ده مش حل بالنسبه له، ولانه بيكون حزين جدا دوشك بيروح يزور يون جو في المستشفى. وقتها يون جو بتحضنه وبتفضل تعيط، وقتها بيكون واضح جدا ان الاتنين فارقين مع بعض. تاني يوم في طريقه للمدرسه دوشك بيلاقي مدخل المدرسه مسدود بالطلبه المتظاهرين. بعدها مدير المدرسه بيوصل وحواليه العصابه المنافسه لدوشك، ولما مستر جو بيحاول يتهجم على المدير افراد العصابه بيضربوه. وقتها ميس لي وشويه من الطلبه بيتعاملوا بطريقه مهينه جدا من العصابه. دوشك ساعتها مش بيقدر يتحمل وبيتصل بعصابته وبيطلب منهم يروحوا له فورا. في الناحيه الثانيه بنشوف نفس الراجل ماسك الكاميرا وبيصور كل حاجه حواليه. في المشهد اللي بعده بتوصل عصابه دوشك وبيبداوا يتخانقوا مع العصابه المنافسه. بعد ما العصابه المنافسه بتتهزم بتتفتح بوابه المدرسه وبيدخل المتظاهرين جوه المدرسه وبيطالبوا باستقاله المدير. وهما بيتظاهروا بيوصل عدد اكبر من العصابه المنافسه وبيبداوا يتخانقوا تاني. بعد شويه وقت العصابتين بينفصلوا ودوشك بيتحدى رئيس العصابه الثانيه
انهم يتخانقوا راجل لراجل، وبعد ما الخناقه بينهم بتخلص بتعادل بيقرروا يكملوا خناقه لحد ما واحد منهم يكسب. الاتنين بيفضلوا يضربوا في بعض لحد ما البوليس بيوصل وبيقبض على الاتنين. في الاخر الراجل صاحب الكاميرا بيحط شريط الكاميرا في جيب واحد من الصحفيين وبيمشي. في المشهد الاخير دوشك بيدي شهاده تخرجه لاخوه الكبير، بس وقتها بيحبطه بيقول له إن أعضاء العصابة لسه معترضين على مؤهله، وبكده بيكون لازم دلوقتي يدخل الكلية. وبس كده خلصت العظمة بتاعت النهاردة، واشوفك في العظمة الجاية. سلام يا صاحبي.